المسؤول الموريتاني قال لهم هذا الجناح هذا اللي كتبنيو اش تصنعوا فيه؟ قالوا له دابا شوف حنا وريناك الجناح الخاص بالملابس النوم الداخليه للجندي والجنديه. هذا الجناح اللي شفتو كيتبنى غادي ان شاء الله نبداو نصنعوا فيه لي كوش الجنرالات ديالنا اللي راه تبارك الله فاتوا السبعينات والثمانينات الفرانات عندهم ما بقاوش كيشدوا، راه ولاو كيطلقوها في السروال واقفين. هذاك الجناح هذاك يعني ان شاء الله غادي يبداو من هنا لشي ايام غادي يبداو يخرجوا منه الكراسي المتحركه للرؤساء الجزائريين. اذا عندنا الملابس الداخليه للجيش، عندنا ليكوش المصنع ديال ليكوش الجنرالات، وعندنا الكراسي المتحركه للرؤساء ان شاء الله. والشعب اش صنعتوا ليه؟ قال لي حبس حبس حبس. قال لي الشعب ما نسيناش. الشعب قال لي شتي داك الجناح اللي راه بعيد شويه. قال لي ان شاء الله غادي نبداو فيه قريبا، غادي نصنعوا فيه ان شاء الله البوطيات اللي بغى يهرب، ومن الجنب ديالو لتحت غادي نبنيو واحد السجن كبير ان شاء الله نقدو نديرو فيه حتى ل 40 مليون جزائري. ماشي مشكل عندنا هذاك الشيء، ماشي مشكل، هذاك الشيء ساهل عندنا حنا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الجنود، أهلا وسهلا بكم. مبارك المغربي كيحييكم من طنجة القويرة. شعارنا الثابت الزروة في الشياتة والعصا في الرعاوين. أعداء الوحدة الترابية للمملكة المغربية. الأصدقاء خوتي المغاربة أخواتي المغاربة، جمعة مباركة. القوة الإقليمية، الدولة القارة، أكبر قوة عسكرية في المنطقة برئاسة مولي كوش خنز الريحة. اليوم شفتوه في واحد الفضيحة اللي أنا في الحقيقة بغيت ندير لكم على واحد الفيديو صغير وظريف وخفيف. كتعرفوا بأن رئيس الأركان ديال موريتانيا عيطوا ليه مسكين، قالوا ليه ضروري خصك تجي عندنا للجزائر، ضروري ضروري ضروري. علاش انت استقبلتي المسؤول المغربي وما تجيش عندنا حنا للجزائر؟ ضروري، وعندنا لك مفاجآت وغادي نعطوك شي حوايج اللي ما عمرك حلمتي بهم. كما كتشوفوا في العنوان، شنقريحه صنع سروال. فرحان لانه صنع سروال. اول مره كنشوف القهوه الاقليميه الدوله القاره فرحانه لانها صنعت سروال. اول مره كنشوف الدوله القاره القهوه الاقليميه فرحانه لانها صنعت سليب وملابس النوم وملابس داخليه للجيش، وكتنشرها امام الكاميرا وكتفتخر بها امام العالم باش تعرفوا هما هاد الناس هادو الا صنعوا غواصه شنو غادي يديروا. هذا غير سروال دايرين عليه حيحه، هذا غير سليب صنعته الجزائر درت به في الإعلام ديالها الصناعة العسكرية الجزائرية ستغزو إفريقيا. المهم قال لك الهم لك إلى أكثر كيضحك. فشفنا على غرار يعني الزيارة اللي قام بها الوراق إلى موريتانيا، الجزائر استدعت عرضت عليه جابته يدي حقه في لافاليز. داك شويه اللي بقى في الريزيرف دو شونجي يدي حقه لانه ما غاديش يجي عند الخراخيره فابور. انا اللي بغيت نهضر عليه هو الزياره اللي داروا معاه في المصنع ديال الملابس الداخليه. دخلوا لواحد المصنع تيوروه الملابس الداخليه ديال الجيش الجزائري. كيقولوا له الا بانت لك شي جنديه جزائريه في الشارع، ها هو السليب اللي لابسه، وها هو السوتيان كورج اللي لابسه، وها هما الحوايج باش كتنعس. الا بان لك شي جندي في الجزائر في الطريق، ها هو الكالسون اللي لابس، وها حنا فين كنصنعوه، وها كيدير، وها لاطاي ديالو، وها اللون ديالو، وباش كينعس ها هي ملابس النوم ديالو. فشنقريحه واش راك دير يا شنقريحه؟ راك تفشي في اسرار الدوله، اسرار الجنديه الجزائريه الداخليه واسرار الجندي الداخلي. راه اسرار الدوله هادوك. واش انت كتوري اسرار الدوله للعدو؟ العدو اللي مشى كيتعامل مع العدو الاخر اللي هو المملكه المغربيه. اذا شنقريحه يحاكم في يمشي للحراش، ويحاكم حتى هو في واحد المحكمه عسكريه لانه يفشي اسرار الدوله،
كتوري لنا السليبات ديال الجنديات ديالنا لموريتانيا صاحبي، كتبين لنا صاحبي يعني الكالسونات ديال الجنود ديالنا، البواسل كتوريهم لنا للعدو، غادي يمشي يقولها للمغرب، يقول لهم ها شنو صاحبي اسرار الدوله، يعني خصك انت تمشي للحراش يا بويا نقريها. فدوزو في واحد الجناح قالوا له هنا كنصنعوا السليبات، ودوزو لواحد الجناح الثاني قال لي هنا كنصنعوا الكالسونات، ودوزو لواحد الجناح الثاني قال لي هنا كنصنعوا يعني ملابس النوم، اللي كنعرفوا حنا بان الجندي الجزائري عزيز عليه النوم العميق، يخدمنا عاسي تخلص واقف. هذا الشيء منذ يعني ظاهرة اللواط اللي أسسها المقبور القايد صالح هو ومولي كوش شنقريحة. فإذا كانوا كيدوزوا من الجناح لجناح، واحد شويه هو يبان لهم واحد الجناح يلا كيتبنى. المسؤول الموريتاني قال لهم هذا الجناح هذا اللي كتبنيو شنو تصنعوا فيه؟ قالوا له دابا شوف حنا وريناك الجناح الخاص بالملابس النوم الداخليه للجندي والجنديه، هذا الجناح اللي شفتو كيتبنى غادي ان شاء الله نبداو نصنعوا فيه لي كوش الجنرالات ديالنا اللي راه تبارك الله فاتوا السبعينات والثمانينات، الفرانات عندهم ما بقاوش كيشدوا، راه ولاو كيطلقوها في السروال واقفين. اذا ان شاء الله هذا الجناح اللي كتشوف غادي نبداو نصنعوا فيه لي كوش الجنرالات ان شاء الله. الا عندك شي جنرالات خاصينهم لي كوش، حنا ماشي مشكل، حنا مستعدين نديروا معك التبادل التجاري ونحققوا معك ارباح مهمه. ما عندناش خضره ما نصدروا لك، وللاسف ما عندنا حوت ما نصدروا لك، ولكن غادي نصدروا لك لي كوش ان شاء الله الجنرالات الموريتانيين الا بغيتيهم. السيد انبهر بذكاء هاد الدوله الاقليميه، هاد القهوه الاقليميه. واحد شويه بان له ثاني واحد الجناح اخر قريب يسالي يعني في اللمسات الاخيره. فالمسؤول الموريتاني يعني فيه الفضول هو يسولهم، قال لهم هذا الجناح الاخر هذا اللي قريب يسالي اشنو غادي تصنعوا فيه ان شاء الله؟ قالوا لي اودي هذاك الجناح هذاك يعني ان شاء الله غادي يبداو من هنا لشي ايام غادي يبداو يخرجوا منه الكراسي المتحركه للرؤساء الجزائريين. اذا عندنا الملابس الداخليه للجيش، عندنا ليكوش المصنع ديال ليكوش الجنرالات، وعندنا الكراسي المتحركه للرؤساء ان شاء الله. واحد شويه داز ثاني هو يقول ليه قال ليه كيفاش نتوما دروك ها الجيش الملابس تاعو، ها ليكوش تاع الجنرالات، وها الكراسات ديال الرؤساء. قال له الموريتاني قال له كيفاش زعما ما والشعب اش نصنعتو ليه؟ قال لي حبس قال لي الشعب ما نسيناش، الشعب قال لي شتي داك الجناح اللي راه بعيد شويه، قال لي ان شاء الله غادي نبداو فيه قريبا، غادي نصنعوا فيه ان شاء الله البوطيات اللي بغى يهرب، ومن الجنب ديالو لتحت غادي نبنيو واحد السجن كبير ان شاء الله، نقدو نديرو فيه حتى ل 40 مليون جزائري. ماشي مشكل عندنا هذاك الشيء، ماشي مشكل، هذاك الشيء ساهل عندنا حنا. هز بنادم وحطو في الحباسات، اللي هرب واللي شدينا ندوه للحباسات، هذاك الشيء موجدينه حنا للشعب الجزائري بكل امانه وبكل يعني نحن كنخدموا في صالح الشعب بتفان وبكل امانه وبكل صدقيه. اذا هذه هي الزياره اللي قام بها المسؤول الموريتاني الى القهوه الاقليميه. فانا درت لكم الاشهار فابور اي دوله في افريقيا وفي العالم باغيه الملابس الداخليه تشريها للجيش ديالها فتوجه الى القهوه الاقليميه. اي دوله بغات ليكوش للجنرالات ديالها فتوجه للقهوه الاقليميه. اي دوله بغات كراسي متحركه للرئيس ديالها فتلتجئ للقهوه الاقليميه. لكن للاسف الدوله الوحيده اللي ممكن تستعمل هذه المنتوجات هذه في العالم الدوله الوحيده اللي ممكن تستعمل هذه ليكوش وتستعمل الكراسي المتحركه هي الجزائر. اذا تجارتكم فاشله، ما غاديش تقدروا تصدروها لاي دوله، لاننا عمرنا ما شفنا شي دوله كيحكمها معوق، عمرنا ما شفنا شي دوله جنرالات كيديروا ليكوش، عمرنا ما شفنا شي جيش كينشر السليبات ديال الجنديات ديالو والكالسونات ديال العسكر ديالو الا الجزائر. اذا صناعتكم
ستبقى عندكم. ونتمنى لكم التوفيق ان شاء الله، ان شاء الله انكم تحققوا ارباح بيناتكم. الجندي يلبس والجنرال يزر في جيبو، والنعورة تدور، والشعب مغيب. خوتي الأعزاز، كنحبكم في الله، وكنقول لكم مرة أخرى جمعة مباركة، وإلى فيديو قادم إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.